السلام عليكم متتبعي صفحة يوميات مؤذن الحال، مرحبا بكم. سبحان الله العظيم، بقدر الله عز وجل تصادفت مع واحد المنظر وعجبني وبغيت نصورو لكم ونوصلو لكم، وان شاء الله يكون ال partage كبير، حيت يعني مسألة جد مهمة جدا، يعني مسألة يعني غادي تعجب الجميع ان شاء الله. كما يعني قال لي الفقيه، سبحان الله العظيم، عندهم الكتاب في هاد البلاصه، الكتاب قراب ليهم حدا هذاك المسجد. الا كيبان لكم كاين واحد المسجد تيبان هنا، وسبحان الله العظيم الكتاب ديالهم راب ليهم، والفقيه تيجيبهم لواحد الدار، واحد الدار كاينه هنا باش يقراو. وتبارك الله هادو كلهم الطلبه يقراو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ السنم تاع عربت نغدو السنام. تبارك الله عليكم. يجدون يعني الكلام يعني بالدارجه رغم انهم امازيغ، يعني منطقه امازيغيه بامتياز. الفقيه ديالنا تبارك الله عليك، اشنو سميتك؟ هشام. هشام. تبارك الله عليكم جميعا الطلبه ديالنا ان شاء الله المجتهدين، وهذا الفقيه ديالنا تبارك الله على الشباب. اخونا يعاون ربي ان شاء الله تنجح ان شاء الله. يعني لا يزالون يحتفظون يعني بالتقاليد يعني والاعراف ديال المغرب. سبحان الله العظيم باقي كيقراو في الالواح. راه نشوف لك ديك اللوحه ولدي الله يرضي عليك. السلام عليكم الفقيه، كي داير؟ لاباس؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. يا سبحان الله، والله هذه رسالة وصلتها لكم. وشوف سبحان الله، والله أقسم بالله أني لم أرى هذه اللوحة من قبل، وشوف سبحان الله العظيم تصادفنا معها. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون، الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون، صدق الله العظيم. والله إلى هذه الآية سبحان الله العظيم تكون حافز لكم أنكم تبارطاجيو هذا الفيديو يوصل لواحد العدد ديال الناس. هاد الناس في حاجة ماسة أنهم يتبنى لهم الكتاب، والله ما عندهم الكتاب فين يقراو. غادي ننزل من السيارة وغادي نصور لكم المنطقة مزيان باش تشوفوا المعاناة ديال هاد التلاميذ، يعني هاد الطلاب اللي كيقراو، يعني كيقراو كتاب الله عز وجل. شوفوا المعاناة ديالهم، شوفوا هاد الشباب سبحان الله يعني كيعانيوا باش الرسالة يعني والقرآن يبقى يعني مرسوخ في الأمة، في الدولة المغربية. يعني المغرب معروف عليه أنه يعني يعتني بتلاميذ يعني بحفاظ كتاب الله عز وجل. وتحية كبيرة لهذا الفقيه اللي كيعاني المعاناة، يعني معاناة كبيرة، ورغم ذلك يعني ينتقل بهم من هنا كما كتشاهدوا. يعني هذه المنطقة هذه فيها الكتاب ديالو كما حكى ليا وراب ليه، وكيديهم كيضربوا هذه المسافة كلها، كيديهم لواحد الدار كاينه هنايا فين كيقراو مساكن حيت ما عندهمش الكتاب. نتمنى ان شاء الله تفاعلوا مع هذا الفيديو وينتشر يعني مزيان. ما عرفتش بيقول لي الفقيه. نعم استاذ. الفتيات. الفتيات الحافظات لكتاب الله، ما شاء الله ما شاء الله عليهن. هذا حافظ لكتاب الله. هاد التلميذ حافظ لكتاب الله كاملا كاملا والحمد لله. كاين هنا اللي قاري 30 حزب، 40 حزب، 15 حزب، 10 الاحزاب. ونتمنى ان شاء الله تبارطاجا هذا الفيديو باش توصل الفائده ويتبنى لهم الكتاب ان شاء الله في قريب العاجل ان شاء الله. السلام عليكم بنيتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ قولوا لي ما علاش خرجتوا من الكتاب وجيتوا لهنا في هذه الشمس؟ يعني الشمس حاره ويعني والمعاناه ديالهم. والله قدرا انني تلقيتهم في هذا المكان، يعني ما كان لا تنسيق لا والو، باش ما تقولوش راه والله العظيم الا كنت غادي في الطريق وما تنعرفهمش وتلاقيت معاهم في هذه المنطقه. علاش بنتي تجيو يعني كتضربوا هذه المسافه كلها باش تقراو؟ هضروا معايا بالعربيه رغم انكم امازيغ. يعني انا امازيغي، انا كاين دا سوال الحيت، ولكن باش الرساله توصل يعني ان شاء الله هضروا بالعربيه. حنايا كنجيو لهنايا حيت ما عندناش الكتاب، كنجيو لهاد البلاصه باش نقراو فيها وما عندناش الكتاب. وكنطلبوا من المحسنين من الناس يعاونوكم انكم تبنى لكم يعني طلب بسيط، يعني يقدر واحد الانسان يتكلف به، طلب بسيط انه يتبنى لهم كتاب في هذا الدوار هذا، يعني منطقة دمنات، منطقة وازنت بدمنات، منطقة وازنت بدمنات. وتحية للجميع، ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعني ينتشر وتعم الفائده، ولكم جزيل الشكر اللي partagea واللي يعني علق في هذا الفيديو. راه نسال الله عز وجل ان يجعل له يعني هذا العمل في ميزان حسناته. فهذا العمل اللي تيقوم به هذا الفقيه، يعني راه اللي ما عرفش القيمة ديالو، انه كيقري واحد الجيل، يعني جيل كيحفظوا القران. وتبارك الله، شحال عندك من طالبه الاستاذ؟ هنا فيه 110. 110، ما شاء الله. العدد 165. 165 في العدد الاجمالي، هنا كاينه 110، والعدد الاجمالي اللي عنده تبارك الله في الكتاب 160. المنطقة معروفه. كان كيدير هنا واحد الموسم، موسم قراني. موسم قراني معروف، ولكن دابا ملي تراب الجامع صافي ما راب الجامع، يعني واش الجامع اللي راب ولا لا، الكتاب؟ الكتاب. الكتاب. الجامع باقي. الجامع باقي كما كان شاهد، راه الجامع باقي لهيه، ولكن الكتاب طاح راب ليهم. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعني يوصل يعني للناس اللي عزيز عليهم الخير. الحمد لله راه عندنا الخير في البلاد، اهل الخير راه موجودين، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يوصل الله يجازيك. ويشاركوه ان شاء الله. شرفنا بمعرفتك. والله يثبت لكم الاجر، والله يوفقكم. نعم سيدي، والله يوفقكم. انا راه مؤذن في مراكش، انا مؤذن في مراكش، وحتى انا راه عندي الطلبه، عندي طلبه تبارك الله، راه عندي كدا و90 حتى انا في المسجد تنقري كدا و90 طالب الحمد لله. ولكن المعاناة اللي كتعين يعني كيعانيوها الناس اللي في الجبل ماشي هي المعاناة اللي في المدينه. نسال الله التوفيق لنا ولكم ولجميع المسلمين، امين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبارك فيك.